منور. حضرتك عفوي سلابي. ماشي. وتعالى بقى كمل في الباب والرفرف دول. هيجي منه ولا ايه؟ اه يا عم ما شاء الله اهو. هو عايز بس اللي يفهمه كده وينطقه. هو يجي يصنفر دول هيفهم كتير بعد ما يصنفر دول. الله ينور عليك. ادي بالنور. خلاص لا دي فاضية مرفوعة. طب والكسر ده هيعمل فيه ايه؟ ده هيديله برضه معجون دوت. هو بيخش جوه اديله. بص كده عامل ايه؟